روحي. اي. حتى اريد اموت. والله كاعدين. شو اذا مت شنو نفعل؟ ها بعد شنو؟ ها؟ انت شو زبك وميت؟ بعد لا تضبطها. ها؟ ما لا. اقولك انت زبك وميت، بعد شنو نفعل؟ والله ما بخير. اي. لان نية الضار. اي. مكوب. والمتعة بايران. والمتعة حتى بالعراق. روح انت. هذا علمونا المؤامله اللي جتنا من ايران. ها. بالعباس على المتعة. 2016 هذا. والله المؤامله فرج يقول لا كثر النبش فجأة تهدم. المؤامنة هذولا الكلاوشية شو منك يعلمون العراقيات على المتعة. حتى تكمل السبحة. العراقيات ينيشن هواي والله بالمتعة انه جبتوا. بس هي حلال. درستوا لامه. حلال هي. لا حلال. ها؟ الفتوى المؤامنة هذولا كانهم من هذا النعاج الماء عمايمهم، بس جيتونا اهل العمايم فوقرتونا بختي بالحظ والبخت. انتم شبعانين برودة ولابسين بوط وكل واحد جبتين. ها. ولك وحده انت ناهج، شوف انت ناهج، انت ناهج، بس جيتونا فوقرتونا المؤامنه. لا وين طفرتكم المؤامنه؟ العباسين جوكم ال 11 والرضا ما حد يحميكم، عم تطفرون ديران. انت اولهم. انا لا بغيت انا النوبة طجج المومن. ها. والله الله رقعك رقع ورقع كل من جابك علي. انت ما حملتها. ما حملتها. التي لكن غير ما يمدك لها. لك ما حملت. اي ما احملها عمي، ما احملها ولك عم احنا صار ما ولك صارت احنا نوبتنا على ساعة، قالت الساعة وش حتى ساعة صارت ب8 طفت ب9 وجت ب12. احنا شنو التماتيك؟ مربوطين على السلك. ولك احنا مربوطين على السلك من عن تطلع نروح امه وابونا يعدل لنا القوة. نعم على كسمه الماء يسوي لنا الكهرباء والماء. هذا العبادي. نعم طلع على روح والدي كل من ما يدير باله علينا. ولك احنا بيت بالقتال، ولك بيت بالواجه بين الحروره، وانت بكل من بالطواه البرلمان، خاب عم البرلمان كل من بالطواه الله يرضى محمد خرب يومكم، احترق ابوكم بالبرلمان وياكم. بنيك اعراض البرلمان. والله هسه خبحتونا، هسه ما عبد عليكم من العراقيين الطفروا هاجروا. هاجروا مثل لألمانيا. الطيرة، اجي شتاء تطيح على ام النعاش. النوبة هسه احنا قمنا نهاجر مثل الطيرة، نهاجر لاوروبا نيج ولا نمشي. تستعظمون انت من العراقيين مشوا مهاجرين بالله على العير. على الفيس. على الفيس، لا. على الفيس.